ثلاثة حاجات يخلوا السبادري ب 50 اورو يوصل لتونس مش ب 175، ب 300 وب 400. الحاجة الاولى، لازم وسيط يشوف لك l'offre وات الكل اللي موجودة في l'Europe، يحاول ياخذ لك اعز offre. بالطبيعة التعب هذاك الكل باش يحسبوا عليك انت، باش يحسبوا في حق ال 50، معناتها باش يزيد زيادة ما بين 20 وال 50 اورو. توا نعملوا حسبه صغيره، 50 وزيدوا ماك 20 ولا 30 ولا حتى 50 اورو، قداش ولا السبادري؟ ولا ب 100 اورو. توا الحاجة الثانية اللي هي transporteur. transporteur يوصل بالكيلو، ميزان، معناتها ياخذ ساعات على الكيلو 1 دولار ولا 1 اورو. هذه حسب المعلومة اللي عندي. قداش باش تولي؟ باش تولي 101 اورو. توا مازلنا لهنا. الحاجة الثالثة اللي هي ربح السيد اللي باش يبيع في تونس، بالطبيعة باش يزيد ربحه، ربحه باش يكون ما بين 20 اورو والا 40 اورو، كل واحد كيفاش يزيد. donc احسب انا 20 اورو مع ال 100 اورو مع ال 1 دولار ولا 121 بالضبط اورو. هذا نحكوا على ال minimum يخلوا السبادري ب 50 اورو يوصل لتونس مش ب 175، ب 300 وب 400. وانت اذا تحب حاجة originale، اجي البوتيك فكرون، تلقى اعز الاسوام واعز كروات القنام في العالم، جبناه لكم الكل في البوتيك. مرحبا بكم في ال site بتاعنا فكرون point tn.